موسى الأسود يوم 24 بقونة، والنهاردة 23 بقونة، يبقى بكرة عيد القديس الأنبا موسى الأسود. وأنا ذهبت في هذا الأسبوع إلى دير البراموس، وعملت مع الآباء الأساتذة تحضير الطيوب والحنوط اللي يدهن بيها الأنبوبة اللي فيها رفات القديس الأنبا موسى الأسود. القديس الأنبا موسى الأسود من قديسين ووصلت شهرته إلى الخارج، فيوجد لينا دير في السودان للأنبا أنطونيوس والأنبا موسى الأسود، وله أيضا شهرة في دير القديس الأنبا أنطونيوس في برية لوس أنجلوس، وبيحتفلوا بيه احتفال كبير. وأيضا توجد كنيسة على اسم موسى الأسود في شرقي كندا، شرقية كندا، الجزء الشرقي من كندا. إن شاء الله هنبعت لها قسيس تبقى كنيسة كاملة. القديس الأنبا موسى الأسود ممكن تسميه قديس التوبة، يتشفع به جميع التائبين على اعتبار انه كان خاطي، ومش خاطي عدل يعني، ده خاطي من النوع الشديد، يعني كان قطاع طرق وقاتل وفاجر ووثن وما يعرفش ربنا، وفي حاجات كتيرة يعني لما راح لدير البراموس أول ما شافوه خاف منه الرهبان، كان جامد، جسده جامد ومنظره مخيف، وما كانش اتعمد. سأله القديس الأنبا إيسوزوروس القس، فقال له بتعبد ايه؟ قال له ما بعبدش حد، مش عارف حد يعبده. طبعا اتعمدت؟ قال له ما اتعمدتش. فبدأ من أول الطريق، يعني أخذه القديس الأنبا إيسوزوروس القس وعمده، وبعد شوية رهبنه وابتدى بقى سكة حياته. فهو قديس تائب، وهو شفيع لجميع التائبين، وهو أيضا يدل على أن ربنا إله السود كما هو إله البيض. يعني من جهة السود نجد في الكتاب المقدس وتاريخ الكنيسة اللي هنشوفه دلوقتي في المرأة الكوشية التي تزوجها موسى النبي، واحتج عليها هارون ومريم اخواته، وربنا وبخهم لانه كان موافق على كده، لان المرأة الكوشية دي كانت رمز لقبول الامم. وايضا ملكة سبأ التي تزوجها سليمان النبي وانجب منها مناليك اللي صار جدا لملوك الحبشة، عشان كده كانوا يشبهوا هيلوسلاسي او يلقبوه
بالأسد الخارج من سبط يهوذا، على اعتبار ان نينوى كده جه من سليمان من سبط يهوذا. وبرضه ملكة سبأ كانت رمزا لقبول الأمم. ومن ضمن السود المشهورين أيضا الخصي الحبشي الذي عمده في لبس في أعمال إصحاح 8. من ضمن السود المشهورين أيضا القديس تكله هيمنوت الحبشي، وهو من القديسين الكبار جدا، واشتهر اسمه في مصر أيضا، فتوجد كنيسة على اسم تكله هيمنوت في منيا الأمن في الشرقية. وتوجد مستشفى على اسم تكله هيمنوت في الإبراهيمية في الإسكندرية. وتوجد شهرة تكله هيمنوت في حتت كثيرة. وتوجد من السود أيضا عذراء النشيد اللي كانت بتقول أنا سوداء جميلة يا بنات أورشليم. ومن السود أيضا الأنبا موسى الأسود. كل دول كانوا من السود الذين اختارهم الرب وصاروا من أعظم القديسين. قصة موسى الأسود تذكرنا بالآية التي تقول انظروا إلى نهاية سيرتهم فتمثلوا بإيمانهم. يعني ليس المهم كيف يبدأ الإنسان حياته، إنما المهم كيف تنتهي هذه الحياة. وقصة موسى الأسود ترينا أيضا قبول الله للخطاة مهما كانت سيرتهم، قبول الله للخطاة مهما كانت سيرتهم. وقصة موسى الأسود أيضا ترينا كيف أن نعمة الله قادرة أن تعمل في الكل وأن تغير. نعمة الله قادرة أن تغير الإنسان ليس فقط من خاطئ إلى تائب، وإنما من خاطئ إلى قديس، من خاطئ إلى قديس. ورأينا هذا الأمر أيضا في قصة توبة القديس أغسطينوس، تحول من خاطئ إلى قديس، وأصبحت كتاباته مصدر تأملات لكثيرين جدا في العالم. وكما رأينا أيضا في قصة بيلاجيا كيف تحولت من خاطئة إلى قديسة، وفي قصة مريم القبطية كيف تحولت من خاطئة شريرة جدا إلى رتبة السواح، لدرجة أنه تبارك منها القديس الأنبا سوزيما القس. فأمثال هذه القصص تعطينا فكرة عن نعمة ربنا إزاي بتشتغل، على شرط أن الإنسان يسلم إرادته إلى عمل النعمة. النعمة مستعدة أنها تحول الخاطئ لقديس، بس على شرط يسلم نفسه لعمل النعمة، والإرادة بتاعته تكون ماشية مع إرادة ربنا. يعني الإنسان يريد أن يتغير، يريد أن يرجع عما هو فيه،
مش مجرد ان النعمة تعمل. وقصة القديس موسى الأسود إنما تعطينا أيضا فكرة عن أهمية أب الاعتراف والمرشد الروحي. فالقديس الأنبا إيسوزوروس القس كان له دور كبير في تغيير حياة الأنبا موسى الأسود، كما ترينا أيضا أهمية الجهاد الروحي كما جاهد موسى لكي يتخلص من سقطاته. الكنيسة المقدسة بتسمي موسى الأسود القوي الأنبا موسى. هو طبعا ليه صفات كثيرة، هو شخص تائب وهو راهب وهو قس ومرشد روحي وهو أيضا شهيد، له كل هذه الصفات. لكن من الصفات البارزة اللي موجودة في مجمع القديسين بالنسبة ليه القوي الأنبا موسى. هو كان قوي في جسده، وكان قوي في توبته، وكان قوي في اعترافه، وكان قوي في تواضعه، وقوي في محبته وفي احتماله، وقوي في استشهاده، وقوي في شفاعته وفي معجزاته. والمسائل دي كلها أحب أن أتكلم عنها بشيء من التفصيل القليل. كان قوي في جسده كقاطع طريق، قبل كده كان بيخوف الناس. يعني مرة جري ورا واحد من الرعاة، فالراعي كان على الشاطئ الآخر من النهر، فموسى الأسود رمى نفسه في النهر وجري وراه بالسيف، فالراهب اختفى وسط الغابات، خاف منه هو لسه بيرمي روحه في البحر، صعب. كان جسده قوي والرهبان نفسهم خافوا منه. ومن الحاجات العجيبة في قوة جسده ان في مرة راح قليته لقى 4 حرامية 4 لصوص كانوا هجموا على القلاية، ما يعرفوش انها بتاعت موسى الأسود، وارادوا ان يسرقوا ما فيها. فمسكهم، مسك ال4 وربطهم بأحبال هم مع بعض وشالهم على كتفه وراح بهم الكنيسة. ده يبقى ايه جنسه ده ولا شمشون. وراح حطتهم في الكنيسة وقال لهم شوفوا يا ابهات، انا لسه راهب جديد ولقيت الناس دول بيسرقوا قلايتي، شوفوا لكم بصارة فيها تعملوا معهم ايه. ربطهم بحبال ال4، ربطهم في حبال وشايلهم. طبعا دي توريكم ان موسى الأسود في ذلك الوقت لم يكن قد نما في حياته الروحية فيما بعد. زي ما قلت لكم ان في ناس النعمة بتشتغل معهم بسرعة وفي ناس بيمشوا بالتدريج، فده من ضمن اللي مشوا بالتدريج. يعني مش مرة واحدة بقى قديس، ويعني خدها واحدة. كان قوي. وأيضا قوته في جسده تبان بالنسبة لخدمته الجسدية للرهبان. فكان من محبته للرهبان يشوف الشيوخ اللي في الدير اللي ما يقدروش يروحوا لحد البير على بعد 2-3 ميل يجيبوا مية، فكان ياخد
الجرار بتاعتهم يعني الزلع، ويروح يملاها مية من هذا البعد ويشيلها ويرجعها، ويعمل الشغلانة دي كذا مرة مع الآباء الشيوخ. طبعا مش ممكن يعمل حاجة زي دي إلا إنسان جسده قوي في إنه يمشي المشوار الطويل ويحمل الزلعة المليانة مية ويوديها. كان قوي أيضا في جسده من جهة نسكه، لما وجد أن قوة الجسد بتتعبه بخطايا جسدية من ناحية الفكر، مش خطايا فعلية يعني، فحاول إذلال هذا الجسد بالنسك الشديد. كان قويا أيضا في توبته. التحول الكبير من إنسان قاطع طريق قاتل عنيف إلى إنسان وديع وهادي وطيب ومتواضع. طبعا أخذت منه مجهود لكي يصل إلى هذا التغيير الكبير، تحويله للعكس، نسكه، صومه، إذلاله لجسده. كان قوي في توبته، كان قوي في جهاده ضد الشياطين، وفي تحمله عنف خروجهم ضده، لدرجة انه في مرة من المرات برضه طبعا دي وهو مبتدئ راح لأب اعترافه 11 مرة في ليلة واحدة. 11 مرة في ليلة واحدة. وأب اعترافه قال له روح يا ابني في قليتك واقعد هناك. قال له لا استطيع يا معلم، مش قادر من عنف الخروج دي. هو انتوا تعملوا كده مع اباء اعترافكم وتروحوا له 10 مرات في الليله واحده، ده هيقولوا لكم دوروا على الاب اعتراف تاني. لكن هو من قوته في حروبه الروحيه ما كانش يحب يخبي شيء عن اب اعترافه. قوته ايضا في اعترافاته، يعني في ناس كتير يعترفوا بما تيسر، يعني بالقليل اللي يقدروا عليه. هو وصل به الامر الى انه في احدى المرات اعترف اعترافا علنيا بكل خطاياه امام مجمع الرهبان كلهم. واحد القديسين كان شايف ملاك كل ما ده يعترف بخطيه يمحوها الملاك من القرطاس اللي امامه. فكان قوي في اعترافاته وقوي في توبته وقوي في تحوله من راهب الى قديس. كان قويا ايضا في تواضعه، كان عجيب قوي في التواضع. حتى من عباراته المشهورة قال ان تواضع القلب يتقدم جميع الفضائل. بلغ من تواضعه في احدى المرات انه سأل او طلب كلمة منفعة من طفل صغير. تواضعه في الحقيقة ظهر في اثناء رسامته كاهن، لما ظهرت فضائله الكثيرة فاخذوا انبا افريزيروس بحيلة معينة
إلى البابا توفيلس لكي يرسمه كاهنا. فأراد البابا توفيلس أن يختبروا، فأول ما شافوا طردوا، قال إيه اللي جاب الجدع ده النوبي ده وسطينا كده؟ طردوا بره فمشي، وقال لنفسه حسنا فعل بك يا أسود اللون يا رماد الجلد، وما دمت لست بإنسان فلماذا تقف وسط الناس؟ يعني لم يتذمر ولم يتعب ووضح نفسه. العجيب انهم لما رجعوه رجع. في ناس لو يطردوهم يبقى من الصعب يرجعوا، فلما سألوه قالوا له شعورك ايه؟ قال لهم حسبت كأني كلب مشوه فمشي، رجعوه فرجع. كان متواضعا جدا في سلوكه، ولما صار كاهنا ولبسوه الملابس البيضاء التي للكهنوت، يعني الدنيا والحاجات دي، وقالوا له ها قد صرت ابيض كلك، فقال لهم ليته يكون من الداخل ايضا. كان عجيب قوي في الموضوع ده. تواضعه ايضا في عدم ادانة الناس. معروفة القصة بتاعته اللي لما كان هناك راهبا ارادوا ان يحاكموه امام مجمع الرهبان، فجه موسى الاسود بصفته احد اعضاء المجمع ودخل وحاطط وراه شوال مخروم ومليان رمل، كل ما يمشي الرمل يقع منه. فقالوا له ايه اللي بتعمله ده؟ قال لهم هذه خطاياي وراء ظهري تجري، وقد جئت اليوم لكي احاكم اخي. كان عجيب قوي في هذا الموضوع الأنبا موسى الأسود. ولذلك من كلماته المشهورة انه قال اياك ان تسمع بسقطة احد من اخوتك، مجرد السماع، اياك ان تسمع بسقطة احد من اخوتك لئلا تكون قد دنته خفية. يعني مجرد تسمع ربما تكون وقعت خفية في خطية الإدانة من جهته. وبرضه مرة أراد الآباء أن يختبروه فطردوه من المجمع فسكت، وبعدين سألوه في الآخر قالوا له هل اضطربت؟ قال له اضطربت في داخلي ولكني لم أتكلم. من تواضعه أنه كان باستمرار يتذكر خطاياه القديمة، ويتذكر أنه وقع في خطايا قتل، وكان يقول لابد أنني سأموت قتيلا، لأن السيد المسيح بيقول من أخذ الذين يأخذون بالسيف يؤخذون. وفعلا لما هجم البربر على الدير وهرب كثير من الرهبان، هو رفض أن يهرب وقال هذا اليوم كنت أنتظر منذ زمن طويل. وفعلا مات شهيدا قتله البربر، ونحتفل بذكرى استشهاده يوم 24 بقونا. كان أيضا قويا في محبته، كان يحب الناس بكافة الطرق،
زي ما قلت لكم كان بيحب الشيوخ ويجيب لهم ميه. كذلك مرة فاتوا عليه ضيوف وكان الدير قد نزل صوما، فهو كسر الصوم من أجل محبته للضيوف أن يقدم لهم طعاما. وطبعا بنت ريحة الدخان خارجة من قليته، والبعض أدانوه وقالوا إزاي ده يكسر النذر. فالشيوخ قالوا لهم لما يجي هنسأله، فلما سألوه عرفوا أن محبته كانت كبيرة. وفي مرة من المرات فاتوا عليه بعض الضيوف برضه وهو بيطبخ لهم شوية عدس، دور على المية ملقاش، فاضطرب فخرج ودخل وخرج ودخل وخرج ودخل لغاية لما ربنا نزل مية في سحابة من السماء فامتلأت جميع أوعيته. والناس قالوا له كنت بتعمل ايه وانت بتخرج وتخش؟ قعد يخرج ويخش. فقال لهم كنت بتحاجج من ربنا، اقول له يا رب ازاي بعت لي ضيوف وما بعتليش ميه؟ ودي حكايه دي. فضل يعاتب ربنا لغايه لما ربنا قال له حاضر وبعت له شويه ميه. دي تدينا فكره عن قوته في معجزاته ايضا. فكتير من الناس يعرفون له بعض المعجزات، وفي كتب سيرته موجودة بعض المعجزات، يا ريت انتوا تبقوا تقروها في كتب السيرة، سواء معجزات في مصر او خارج مصر او حتى في بلاد المهاجر. كان ايضا قويا كمرشد روحي، فكثيرون تتلمذوا على يديه، والذين تتلمذوا على يديه تعلموا من سيرته ومن أقواله، وكانت له نصائح كثيرة جدا، كل نصيحة ليها قوتها. من نصائحه أيضا حب المساكين لكي تخلص بسببهم في وقت الشدة. يعني لما انت تحب المساكين وتعطيهم، بيقول اعطي المحتاجين بسرور ورضا، يبقى بعطائك لهم تخلص في وقت الشدة. وقال ايضا الذي يتهاون بعفة جسده يخجل في صلاته. الذي يتهاون بعفة جسده يخجل في صلاته، يعني لما يجي يصلي يبقى مكسوف، مفيش دالة بينه وبين ربنا. وقال إذا سكنت مع أخوة فلا تأمرهم بعمل ما، إنما اتعب معهم. في ناس لما يشتغلوا مع أخوة يقول له ده أنت تعمل ده وده أنت تعمل ده وده أنت تعمل ده. هو من أجل التواضع يقول لك إذا اشتغلت مع أخوة لا تأمر أحدا منهم بل اتعب معهم. وفي كلامه عن الاتباع قال إذا عرفنا أننا كلنا خطاة، إذا عرفنا أن احنا كلنا خطاة فلنحذر من أن نترك خطايانا وندين خطايا القريب. وقال لا تثق بنفسك ما دمت في الجسد، يعني لا تغتر بروحك وتفتكر انك انت وصلت لدرجة معينة طالما انت في الجسد.
وقال الذي يعتقد في نفسه أنه بلا عيب فقد حوى في ذاته جميع العيوب. لذلك نرى أن القديس موسى الأسود دخل في مرحلتين في جهاده الروحي. مرحلة منهم أن كل قوته كان بيجاهد، والمرحلة الثانية كان يلجأ إلى نعمة ربنا ويقول له يا رب أنا مش قادر، ابعت لي قوة من عندك. نهنئكم بعيد القديس موسى الأسود ونطلب شفاعته وبركته وتفضلوا.